شلون شفتي الملتقى؟ كل شيء حلو وكل شيء مرتب مثل وجهك. يا عمري فدوى اروح عليك، اختصرتها. شلون شفتي الملتقى؟ يعني اوصفي لي اياه بكلام بسيط حسب الشيء. جدا رائع وبناء لدعم المرأة العراقية وخاصة الأنبارية، وعاشت ايدكم، كلش مرتب ورائع. مرحبا. اهلا وسهلا حبيبي. اريدك توصفين لنا الملتقى بكلمه. كلش حلو، مرتب، ولو هي صارت اكثر من كلمه. عادي. وتنظيم حلو، هيك مؤتمرات كلش حلو. احنا اليوم بدنا نشوفها بالانبار بهالوقت، شيء كلش حلو ايجابي يعكس. شوفيها خطوة ناجحة؟ طبعا. شلون شفتي اقبال نساء الانبار على هذا الشيء؟ والله صح، يعني صراحة أنا جدا فخورة بيكم، وأنا أول مرة أزور هذه المحافظة ان شاء الله. الجميلة. محافظتكم هذه. وهي يعني محافظة بيبيتي، أنا بيبيتي من الأنبار، فما شاء الله عليكم، يعني حقيقة تفاجأت وجدا فخورة بيكم، يا رب تكون فاتحة خير. صراحة مجلس الأعمال سيدات العراق هو مجلس تابع إلى اتحاد الغرف التجارية العراقية، وهو أحد المنظمات الوطنية اللي تأسست تحت ظلال وتحت مظلة الاتحاد غرف التجارة العراقية، فهو يعني مختلف عن المنظمات العمل المدنية، ولا صغرا بالمنظمات المدنية. بصفتك ضيفة الشرف لمجلس سيدات أعمال الأنبار، شلون تشوفين هذه الخطوة؟ طبعا يعني أحلى خطوة بعد سقوط صارت بالأنبار، أنه صار ملتقى لسيدات الأعمال الأنبار، حددوا أهدافهم، عرضنا به التحديات، والنجاح مالتنا عم يكون ملهم لغيرنا من السيدات. أني أحب دائما أدعم هاي الخطوات وهذه المبادرات وأشجع هاي المبادرة، وأحسها يعني خطوة أولى وجبارة في يعني تدعم المرأة العراقية والأنبار، المرأة الأنبارية بصورة خاصة. الحقيقة كما هي من تلفاز نيوز.